ازيكم يا جماعة، اهلا بيكم في فيديو جديد هنتعلم فيه النهاردة ازاي نعمل دوكرايز لبايثون جانجو ابليكيشن. قبل ما نبدأ طبعا حابب الاول اشكركم على دعمكم للشانل واننا نوصل ل1000 سبسكرايبرز. وعشان كده الفيديو بتاع النهاردة انا هحاول اشرح كل حاجة بالتفصيل حتى لو كنا قلناها قبل كده في الفيديوز اللي فاتت، عشان الناس اللي بتتفرج علينا لأول مرة. للي ما يعرفش، جانجو هو زيه زي فلاسك، والاتنين ويب فريم ورك للبايثون. فاللي هنشتغل عليه النهارده هو ويب ابلكيشن مكتوب ببايثون جانجو. خلينا الاول نشوف الفايلز اللي بتبقى موجوده عندنا في الابلكيشن ونشغله لوكالي قبل ما نبدا نعمل له دوكرايز. مبدئيا كده اي بايثون اب لازم هتلاقي جواه فايل اسمه requirements.txt، وده بيبقى جواه اللايبريز او الديبندنسيز اللي انت محتاجها تكون عندك على الجهاز عشان تقدر تشغل الابلكيشن ده. طيب لو ما لقيتش الفايل ده موجود وانت كديف اوبس ما تعرفش الديفلوبر اللي عمل الابلكيشن ده استخدم ايه بالظبط، تقدر تستخدم كوماند بسيط هيعمل لك اكسبورت لكل اللايبريز دي اللي في الابلكيشن. كل اللي انت محتاج تكتبه هو بايثون او بايثون 3 حسب انت بتستخدم ايه، وبعدين داش ام بيب فريز. لو عملت كده هيكتب لي كل اللايبريز اللي انا ممكن اكون محتاجها عشان اشغل الابلكيشن ده عندي، بس هيكتبها لي هنا في التيرمينال. هل ده معناه ان انا محتاج كل الديبندنسز دي عشان اشغل الابلكيشن؟ لا، انت ممكن تكون كل اللي محتاجه حاجه واحده او اتنين من كل اللايبريز دي. طبعا لو انت اوريدي عارف بايثون هتبقى عارف كل الكلام اللي انا قلته ده، ولو ما تعرفش بايثون هتعرف ايه الحاجات اللي انت محتاج تنزلها مع التجربه، لان كل مره هتحاول تعمل ران للابلكيشن من غير ما تعمل انستول للريكويرمنت فايل هيطلع لك ايرور ان في حاجه ميسنج. طبعا هي طريقه اطول بس مع الوقت هتتعلم. وممكن تعمل اد لحاجه بسيطه في الكوماند اللي احنا استخدمناه ده عشان يضيف كل الكلام اللي ظاهر في التيرمينال جوه الريكويرمنت فايل على طول. هاجي هنا كده واقول له بايثون 3 -m pip freeze وبعدين علامه اكبر من وبعدين اسم الفايل. بما ان انا اوريدي عندي requirement.txt فهقول له اي فايل تاني، ولو عملت كده هتلاقيه هنا عمل لي فايل جديد وكتب لي فيه كل الكلام اللي كان مكتوب في التيرمينال. طيب تاني حاجتين ممكن ما يكونوش موجودين باي ديفولت في الابليكيشن هما الداتابيز والدوت ان في فايل، لان مش المفروض يتعمل لهم بوش على جيت هاب او اي فيرجن كنترول لو ده ابليكيشن فور برودكشن. بس بما ان ده فور تيستنج هتلاقوهم موجودين في الابليكيشن ده على الريبوزيتوري بتاعتنا، واللينك هتلاقوه موجود في الديسكريبشن. بس هتلاقي الاتنين مكتوب بعدهم دوت اكزامبل. كل اللي انت محتاج تعمله بعد ما تعمل كلون للبروجكت تعمل رينيم وتشيل الدوت اكزامبل. وتاني حاجة محتاج تعملها في الدوت ان في فايل تعمل اد للسيكريت كي، وده تقدر تعمله جنريت من على ويب سايت اسمه دي جي اكريتي. لو فتحناه هنا كده سوا، كل اللي انت هتعمله هنا هتدوس جنريت وهو هياخد كوبي من السيكريت كي ده وهتروح تعمل له اد هنا. والتو لاينز دول هتلاقوهم اوريدي مكتوبين. اول واحد الداتابيز انجن اللي احنا هنستخدمها هي SQLite، واسم الداتابيز الفايل اسمه db.sqlite اللي هو ده. اول خطوه هتحتاج تعملها بعد كده انك تعمل install requirements. فهاجي هنا اقول له pip او pip3 حسب انت بتستخدم ايه install -r requirement.txt. هما اوريدي موجودين فهيقول لي requirement already satisfied، وكده احنا جاهزين نشغل الابليكيشن. هاجي هنا وهقول له بايثون 3 وبعدين اسم الفايل manage.py، وبعدين هقول له run server، وبعدين هكتب له هنا اللوكال هوست، وبعدين البورت اللي انا هشغل عليه الابليكيشن، فانا هشغله مثلا على بورت 4000. لو عملت كده هو عمل ايرور عشان انا ما كنتش عامل رينيم للدوت ان في دوت اكزامبل. لازم اعمل كده ويكون اسمه دوت ان في. لو جيت عملت ران كده تاني هلاقي الابليكيشن اشتغل. ولو رحت على البراوزر وجيت على اللوكال هوست هنا بورت 4000
هلاقي الابليكيشن شغال. ده ابليكيشن جاهز موجود في حتت كتيرة جدا على النت، بس انا مغير فيه حاجات كتير عشان خاطر يبقى سيمبل خالص. هو عبارة عن فوت. لو انا جيت هنا مثلا كوتلين اور سويفت، لو جيت اعمل فوت، لو اخترت مثلا هنا كوتلين وعملت فوت، هلاقي فيه الداتابيز اوريدي انا اخترت اكتر من مرة كوتلين ومرة هنا another language. فلو عملت كده واخترت سويفت مثلا، هلاقي المرة دي في واحدة زيادة هنا في سويفت. كل ده اوريدي معمول له سيف في الداتابيز. طيب احنا كده اطمنا ان الابليكيشن شغال، وخدنا فكرة عن الجانجو وازاي اشغل البايثون ابليكيشن لوكالي. تعالوا بقى ندخل على شغل الديف اوبس ونبدأ بالدوكر فايل. هاجي هنا واعمل كرييت للدوكر فايل. خلينا نقفل الابليكيشن. اول حاجة هكتبها هنا هقول له from python alpine. alpine دي ايمج خفيفة كده نازل عليها بايثون، وقلت لكم قبل كده تقدروا تشوفوا التاجز ازاي. يعني لو رحنا هنا على الدوكر هاب وكتبنا هنا بايثون، هلاقي الاوفيشال، هنلاقي هنا في التاجز كل الفيرجنز اللي انا ممكن احتاجها ليها اسم تاج، وكل تاج من دول لو انا دخلت جواه كده هقدر اعرف ايه اللي نازل بالظبط على الايمج دي. بعد كده عايز اعمل سيت لدايركتوري معين يبقى هو ده اللي هيشغل الابليكيشن منه، فهاجي هنا اقول له work، هو اوريدي كتبها لك، وهقول له الباث بتاعه في user source و app. طيب بعد كده انا محتاج اعمل كوبي للابليكيشن جوه الايمج في الدايركتوري اللي انا حددته له ده. خلينا الاول نبدا بالrequirement.txt، فهروح اقول له copy وبعدين اسم الفايل وبعدين الباث، هقول له جوه user source app. قبل ما نعمل كوبي للابليكيشن خلينا نعمل install للrequirements. فبما اني عايز اران كوماند جوه الايمج فاقول له run، وهقول له pip install dash dash no cache dash dir وبعدين dash r requirements .txt. انا قلت له هنا no cache عشان انا مش عايزه يعمل سيف للكاش على الايمج دي. بعد كده هروح اعمل كوبي للابليكيشن، فاقول له كوبي دوت كل الكلام اللي موجود جوه الدايركتوري ده في user source app. دلوقتي انا محتاج اكتب الكوماند اللي هيتعمل له run اول ما اشغل كونتينر من الايمج دي، فهكتب نفس الكوماند اللي انا استخدمته بس بطريقة مختلفة شوية. يعني انا هنا استخدمت قلت له python 3 manage.py run server وبعدين local host والبورت. عشان اكتبه هنا هقول له هنا cmd. اتكلمنا قبل كده في الفرق ما بين cmd والrun. الرن لما باجي اعمل اي install او run اي حاجة على الايمج دي، وممكن يبقى موجود فيه اكتر من run command جوه الدوكر فايل. الcmd ده الكوماند اللي بيتعمل له run اول ما اشغل كونتينر من الايمج دي. فانا هقول له cmd وسكوير براكت وبعدين دبل كوتيشن وبعدين هكتب كل حاجة من دول between double quotation. يعني اجي هنا اقول له python 3 وبعدين كوما وبعدين تاني double quotation وبعدين اقول له manage.py كوما run server كوما وبعدين local host، بس هنا هقول له 8000 وهنتكلم في الحتة دي. البورت 8000 ده البورت اللي هستخدمه من جوه الايمج دي عشان يشغل لي الكونتينر. ده ملوش دعوة بالبورتس اللي عندك على جهازك.
يعني انا مثلا عندي ابلكيشن شغال اوريدي على بورت 8000، فلما جيت اران الابلكيشن لوكالي شغلته على بورت 4000، لكن احنا هنا جوه الايمج فهو هيشغله عادي على بورت 8000. طيب انا دلوقتي عشان اقدر اشوف الابلكيشن من جهازي هاجي هنا واعمل expose بورت 8000. انا عارف ان معظمنا ممكن ما يكونش فاهم قوي حتة البورتس دي، بس هنعرفها بالتفصيل لما اجي اعمل رن للكونتينر. انا كده المفروض الدوكر فايل بتاعي جاهز، بس قبل ما نعمل له تيست زي ما قلت لكم قبل كده اتعلم دايما تسهل على نفسك. انا دلوقتي لو رحت اعمل بيلد للايمج ممكن يتعمل لها بيلد وممكن يحصل ايرور، ولو عملت ايرور هضطر اعدل حاجات في الدوكر فايل وبعدين اعمل بيلد تاني، ولو ما عملتش ايرور هروح اعمل رن للكونتينر، وبرضه في احتمالية ان الكونتينر يا يشتغل يا اما ما يشتغلش، واقعد بقى اغير في اسم الايمج واسم الكونتينر او كل شوية اروح اعمل ريموف. فسهل على نفسك واعمل فايل انسبل بلاي بوك ثبت فيه اسم الايمج والكونتينر وهو يعمل اوتوميت للبيلد والرن والريموف. تعالوا نروح نعمل كرييت لبلاي بوك فايل ونشوف هنكتب ايه جواه. هاجي هنا سميه playbook دوت يامل. في جزء ثابت كده في كل البلاي بوك فايلز اللي هو الجزء ده بيبدأ ب 3 داشز كده في الأول، وبعدين اسم الفايل بيعمل ايه بالظبط، واني بعمل له ران على اللوكال هوست، وبعد كده هبدأ اكتب التاسكس. قبل ما نبدأ نكتب التاسكس تعالوا كده نفكر في السيناريو اللي هيحصل والكومنتس اللي انا هعمل لها ران لو الابليكيشن بتاعي ما اشتغلش بعد ما اعمل ران للكونتينر. اول خطوة هحتاج اعمل ستوب للرننج كونتينر. تاني خطوة اعمل ريموف للكونتينر اللي انا عملت له ستوب ده. وتالت خطوة اعمل ريموف للايمج اللي انا عملت لها بيلد. رابع خطوة اعمل بيلد من اول وجديد. وخامس خطوة اعمل ران للكونتينر. تعالوا بقى ناخدهم خطوة خطوة كده ونشوف هنكتبهم ازاي. هاجي اكتب اول تاسك، هاجي هنا تحت تاسكس واعمل داش وبعدين تاب واكتب اسم التاسك ده ايه، فهقول له مثلا stop running container. وتاني حاجة هقول له هنا الكوماند اللي انت هتعمل له run هو docker stop واسم الكونتينر تعالوا مثلا نسميه Django container. طيب انا هعمل 5 خطوات زي دول بالظبط، فخلينا ناخدها كوبي كده. تمام. طيب تاني حاجة هنعمل ريموف للكونتينر، فهاجي هنا اقول له remove stopped container، اقول له هنا docker rm django container. تالت حاجة عايزين نعمل remove للإيمج، فهاجي هنا اقول له remove used image ونقول له docker rmi، وتعالوا مثلا نكون اسم الإيمج django image. طيب وبعد ما نعمل remove عايزين نعمل build الإيمج من أول وجديد، فأقول له هنا build new image، وهنا هقول له docker build dash t، هادي للإيمج تاج هنسميها بنفس الاسم ده، وبعدين دوت عشان ال current directory هيروح يبني منه الدوكر فايل. واخر حاجة ان انا اروح اعمل run للكونتينر، فهقول له run new container، وهنا بقى هنستخدم الكوماند ده كده docker run dash d dash dash name، وقلنا اسم الكونتينر وبعدين البورت وبعدين اسم الايمج.
في حاجتين بقى محتاجين نتكلم فيهم في الفايل ده. اول حاجة هنفترض ان انت شلت الكونتينر مانيولي او بتعمل ران للفايل ده للبلاي بوك ده لأول مرة. ايه اللي هيحصل؟ هيجي يعمل ستوب لكونتينر اصلا مش موجود، فهيعمل ايرور من اول تاسك ومش هيكمل باقي التاسكس دي. طيب وحل الموضوع ده؟ حل الموضوع ده ان انا اد لاين بسيط خالص هنا، اقول له ignore errors yes. ساعتها هو لو جه يعمل ستوب للكونتينر وما لقاهوش هيعمل سكيب ويكمل. طيب لما يجي يعمل ريموف برضه ممكن ما يلاقيهوش، فعايزه يعمل سكيب ويكمل. نفس الكلام مع الايمج، بس هنا بقى في البيلد والرن انا عايزه يعمل بيلد وعايزه يعمل رن، فمش هاد اللاين ده. تاني حاجة قلت لكم هتكلم فيها بالتفصيل هي البورتس لما نيجي عند الكوماند بتاع الرن. احنا اتفقنا ان انا هشغل الابليكيشن بتاعي جوه الايمج من بورت 8000، وبعدين هعمل اكسبوز للبورت 8000 ده اللي عليه الابليكيشن بتاعي عشان اقدر اشوفه من الماشين بتاعتي. هنا بقى انا قلت له ايه؟ شغل لي كونتينر من الايمج دي على بورت 4000 عندي على الماشين بتاعتي من بورت 8000 اللي انا عامل له اكسبوز هنا للابليكيشن. في معظم الابليكيشنز بيبقى مكتوب كله مثلا بورت واحد 8000. الابليكيشن زي الاكسبوز زي الدوكر ران كله زي بعضه، فبتلاقي نفسك متلخبط وتكون فاكر ان كله لازم يكون زي بعضه عشان الابليكيشن يشتغل. فاتمنى الحته دي تكون وضحت دلوقتي. تمام، احنا كده كتبنا البلاي بوك فايل. تعالوا بقى نعمل له ران ونشوف ايه اللي هيحصل. هاجي هنا واقول له ansible dash playbook وبعدين اسم الفايل. طيب ايه اللي حصل دلوقتي؟ ده الفايل اهو automate docker build using ansible، اسم الفايل local host، وده اول تاسك. جه يعمل ستوب للرننج كونتينر ما لقاش فيه كونتينر، فراح عامل اجنور وكمل. جه يعمل ريموف نفس الكلام، عمل اجنور. جه يعمل ريموف للايمج. هنا بعد كده عمل بيلد، ده تمام، وبعدين عمل رن للنيو كونتينر. ولو انا جيت هنا كده قلت له خلونا نفتحها في بيج تانية docker ps، هلاقي هنا في كونتينر اهو من ايمج اسمها جانجو ايمج. عملت docker images هلاقي الايمج موجودة. طيب لو جينا على البراوزر هل الابليكيشن هيشتغل؟ تعالوا نتأكد. تمام، الابليكيشن شغال. البروجكت هتلاقوه موجود على الريبوزيتوري بتاعتنا DevOps Tools Documentation جوه DevOps Pipeline Python، وهتلاقوا مكتوب جواه كل الستبس اللي احنا شرحناها في الفيديو بتاع النهارده، وهسيب لكم اللينك في الديسكريبشن. ده كده كان الجزء الاول من البروجكت ده. استنوني في الجزء التاني هنتعلم مع بعض الدوكر كومبوز فايل. اتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا جدا، مع السلامة.